الآن فلنقم بمقارنة بسيطة بين الذكر والأنثى. هذا هو الذكر الذي في يد اليمنى والأنثى في يد اليسرى. لا أعلم إن يمكنكم رؤية الفرق بينهما. كما تشاهدون أن رأس الأنثى على اليسار، أن رأسها على شكل دائري، أما الذكر على شكل طويل ومربع. يمكنكم رؤية هنا أن في مقدمة الرأس منتفخة مقارنة مع الأنثى. فالأنثى الرأس يمشي بشكل مستوي مع شكل المنقار، بحيث يظل على شكل دائري مستوي تماما مع المنقار، حتى لخلفية الرأس مؤخرة الرأس تظل دائرية. عكس الذكر، فكما تشاهدون هنا فالمنقار دائري، وهنا يوجد انتفاخ بسيط في مقدمة الرأس. كما سنقوم بنفخ الريش قليلا هنا، يتم على هذا الشكل بشكل منتفخ في مقدمة الرأس، ويذهب على شكل مستقيم، ثم هنا في مؤخرة الرأس يظل على شكل أيضا عمودي مع أعلى الرأس، أي على شكل مربع. عكس الأنثى فيظل رأسها على شكل دائري تماما، يعني يصبح الرأس على شكل كرة. عكس الذكر فيكون رأسه على شكل مربع أو مستطيل. هذا بالنسبة لطريقة تحديد الجنس بالنسبة على شكل الرأس. هذه الطريقة ليست صحيحة بشكل تام، أي يمكن أن تخطئ في تحديد الجنس بهذه الطريقة. الطريقة الثانية وهي تصرف الطائر. كما تشاهدون أن الذكر أكثر هدوءا ولا يتحرك كثيرا في يده، وهو فقط يحرك عينيه ويراقب المكان. أما الأنثى فهي حركية أكثر وتقوم بإدارة رأسها كثيرا، لأنها تخاف أكثر من الذكر. وأيضا عند إمساكك بها سوف تبدأ بعضك بقوة. عكس الذكر فستكون عضته أو تصرفه العدواني بسيط مقارنة مع الأنثى، وهي أكثر ضجة من الذكر، بحيث تصرخ بصوت أقوى مقارنة مع الذكر. لكن هذه الطريقة ليست ناجحة هي كذلك 100%، لذلك هناك الأخطاء واردة دائما. الطريقة الثالثة وهي عبر المخرج الطائر. هذه الطريقة متى تنجح؟ الطريقة لا تنجح فقط إذا كان الزوج قد سبق له الإنتاج. لماذا؟ عندما ينمو الطائر الذكر والأنثى يكون المخرج بنفس المساحة في الحوض، لأن كلاهما لم يسبق لهما وضع البيض. في هذه اللحظة عظمتي الحوض ستكونا بنفس المسافة، أي بالشكل العادي. لكن عندما تضع الأنثى البيضة الأولى وعندما تضع البيض سوف يتسع عظمتي الحوض، بحيث يصبح الحوض أكثر اتساعا، لأن الأنثى سبق لها وضع البيض. طريقة معرفة عظمتي الحوض، نقوم بلمس عظمتي الحوض. بهذه الطريقة سوف تقوم بالإحساس بوجود عظمتين صغيرتين في المخرج. ذلك هو حوض الطائر، بحيث الذكر يظل عظمتي الحوض مقتربتان ويظل الحوض ضيق. عكس الأنثى عندما تمسها فسوف تجد أنها عظمتي الحوض أيضا هما مقتربتان، لكن عندما تكون قد سبق لها الإنتاج وقد سبق لها وضع البيض، ستصبح عظمتي الحوض
متسعتان أو متباعدتان أكثر. فكلما كانت الأنثى قد سبق لها الإنتاج بكثرة، كلما يتسع الحوض وتتباعدان هاتان العظمتان. كما تشاهدون فمخرج الأنثى متسع وعلى شكل عريض، أي المخرج يصبح على شكل عمود مستقيم أو دائرة بسيطة، يعني المخرج يصبح حجمه أكبر لأن الأنثى قد سبق لها وضع البيض، بذلك يكون المخرج متسع أكثر، وأيضا عظمتي الحوض تصبحان متباعدتان. ها هي هنا يمكنكم رؤية العظمة الأولى هذه، وهنا العظمة الأخرى في الاتجاه الآخر، ها هي هنا، فأصبحتا على هذا الشكل متباعد. لذلك يمكنك عند الإحساس يمكن أن تقوم أيضا بإدخال الإصبع كامله في البطن، بحيث هذه الأنثى قد سبق لها الإنتاج وأصبح حوضها متسعا جدا، بحيث يمكن وضع الإصبع بين عظمتي الحوض. أيضا في البطن يمكنكم ملاحظة شيء آخر، وهو وجود انكماش بسيط في الجلد، ذلك بسبب أن الأنثى قد سبق لها وضع البيض، فالجلد يتمدد بشكل معين عند وضع البيض وينكمش عندما تتوقف أو تكمل وضع البيض. يمكنكم رؤية الجلد هنا، كما سبقت لكم الأنثى حركية كثيرا وعدوانية أكثر من الذكر. هذا بالنسبة للأنثى التي سبق لها التفريخ، فهذه الطريقة الوحيدة لمعرفة إن كانت الأنثى قد سبق لها التفريخ أم لا، وحتى تحدد جنس الأنثى التي سبق لها التفريخ بشكل جيد. بالنسبة للطريقة الأخيرة والصحيحة لتحديد الجنس المناسب، وهي تصرف الذكور والإناث. عندما تقدم سعف النخيل أي مواد التعشيش لطيور الحب، سوف تلاحظ أن الذكر يقوم بقضمها فقط ولا يقوم بتقطيعها، عكس الأنثى فهي تقوم بتقطيعها على شكل شرائط طويلة، بحيث تبدأ بعضها على شكل طويل وتقوم بتقطيع سعف النخيل على شكل خيوط بسيطة رقيقة وصغيرة، وتقوم بإدخالها أسفل الجناحين هنا. عندما تقوم بقطع سعف النخيل تقوم بإدخالها في هذه المنطقة أسفل الجناحين، وتأخذها وتنقلها للبياضة. لذلك يظل هذا التصرف هو التصرف الوحيد والسهل لتحديد جنس طيور الحب، وهو عبر تقديم مواد التعشيش. فإذا قام الطائر فقط بقدم وتفتيت سعف النخيل فهو ذكر، أما إذا قام بتقطيعه على شكل شرائط وقام بإدخاله أسفل الجناحين ونقله للبياضة فهو أنثى بالتأكيد. هذا ما كان بالنسبة لطريقة تحديد جنس طيور الحب. لكن رغم كل هذه التصرفات والطرق المذكورة لتحديد الجنس، يظل تحديد الجنس الطيور التي لم يسبق لها الإنتاج سابقا أمرا صعبا وغير ناجح بشكل تام. لذلك يظل تحليل الحمض النووي أي ال ADN هو الطريقة الصحيحة والفعالة بنجاح 100%.